السلام عليكم. نتكلم عن الكف. الكحة مهمة جدا طبعا. الكحة الأناليسيز بتاعها وأسبابها وكذا. أوكي، خلي نيجي نشوف الكف. الكف طبعا نيجي نشوف أسباب الكف. طبعا أسباب الكف تنقسم إلى هلبة أسباب. عندنا أسباب الكف ممكن تكون إنها يعني upper respiratory tract infection، ممكن تكون إنها هي عبارة عن بلدة عادية، وهذه أشهر الأسباب. ممكن تكون بوست نيزل دريبلينج، يعني البوست نيزل دريبلينج شخص عنده إلرجيك راينايتس وبيقطر الأنف، بيقطر من ورا على الحلق، فهذا بتعطيه حاجات للأنف، تسرح له الأنف، تعطيه أنتي هيستامين كذا تتحسن. هذا بيكون على الأغلب كرونيك ديم. ممكن يكون upper respiratory tract infection أو bacterial infection أو كذا، بتنعطي يعني لو فيرال بتنعطي supportive care، لو في بكتيريا بتعطي antibiotic حسب البكتيريا. ممكن تكون throat cancer، ممكن تكون laryngeal cancer، ممكن تكون يعني rhinitis. ممكن شخص يكون عنده interstitial lung disease أو pulmonary fibrosis، ممكن تكون TB الحالة، ممكن تكون نيمونيا lower respiratory tract infection، ممكن تكون عن طريق الأدوية زي الأيس inhibitor تكلمنا عليه، ممكن يسبب دراي كاف. ممكن تكون حالة جيرد، وهذا الشخص بيكون في العادة سمين وكذا، ولما يجي ينام على ظهره ولا حاجة بيقعد يكح. ممكن تكون diaphragmatic irritation abscess مثلا، ممكن تكون smoking شهير جدا. ممكن تكون حالة cystic fibrosis، وهذا بتلقى معاه حتى مثلا مشاكل تانية وعمره صغير. ممكن تكون حالة pulmonary edema وبتلقى معاه أعراض من الهارت فيلير مثلا مرات. ممكن تكون حالة فاسكولايتس مثلا زي الجود باستشر، تلقاه كحة بالدم وهيماتيوريا. ممكن تكون حالة ويجنر سكرانيوماتوزس، بتلقى حاجات في الأنف، مشاكل في الأنف، بيفوريشن وألسرز وكذا، وفاسكولايتس في الأنف كذا في عدة مناطق. ممكن تكون نيمونايتس، ممكن تكون برونكيكتسس الحالة. برونكيكتسس هذا يعني بتعرفها من إنه عنده التهابات متكررة أكثر من 3 مرات في السنة، ودي ما أدري من الالتهابات يعني. ممكن تكون malignancy، ممكن تكون left ventricular failure، ممكن يكون يعني أمراض زي اليلو نيل سندروم أو سايكوجينيك، هيك بكح خلاص. ممكن يكون أزمة COPD inhaled foreign body obstructive airway disease bronchitis tracheitis foreign body in ear canal. تمام، نيجي نشوف طبعا الأسباب. أول حاجة حسأل عليها 3 حاجات مهمات في الأناليسيس والهيستوري أوف كف. متى بدأت الكحة؟ نشوف هل هي sudden أو gradual أو كحة مزمنة، يعني كم إلها الكحة. لو إلها طويلة أشوف نوعها دراي ولا يعني ود فيها بلغم ولا جافة. لو كحة جافة حروح على الانترستيشال لانج ديزيز والحاجات بتاع الفيبروسيس وكذا هذولا. تمام، فنشوف متى بدت دراي ولا بروتكتيف. أي وقت فيه أكتر، في الليل ولا في النهار؟ لو إنها في النهار أكتر تشك في حاجات تانية، لو في الليل مرات تشك في حاجات تانية. يعني وقتاش بتزيد عليك الكحة، في الليل ولا في النهار أكتر؟ لو لقيت فيها variation في الداي تايم ممكن تكون أزمة، فهذه مهمة. يعني هل الكحة هذه بتزيد عليك لما تتعرض لغبار، تتعرض لروائح معينة، تتعرض إلى وبر قطط حاجة، ممكن تزيد. باهي، وإيش اللي بيزيد فيها؟ إيش اللي يعني بيريح فيك؟ مرات بيريح فيه إنه مثلا يرتاح، بتروح الكحة لما يتحرك وكذا، لما يعمل اكسرسايز بتزيد الكحة. مرات سيزون معين، مثلا سيزون معين، فصل معين، هذه إلرجيك كف مثلا in summer allergic cough مثلا. مرات في الوينتر زي COPD worse in summer. في السيزون يعني worse in winter زي COPD، worse in summer زي الالرجيك، حسب يعني الحال. لأنه
الالرجيك بتيجي في فصول الصيف وهيك، والسي او بي دي كل ما يحصل بردة بصير له exacerbation في سي او بي دي. ممكن الأزمة البولين والكيميكالز، ممكن بوستشرال زي الجيرد لما ينام على ظهره. السيفيريتي بتاع الكحة كم تعطيها من 10 على ما ترى حياتك ولا لا. نسأل على الفاريبيليتي بتكون في الأزمة، هل هي مستمرة الكحة هذه ولا بتروح وبتيجي فترات معينة؟ تمام. هل بتكون مثلا وين مكان الكحة أكثر حاجة، برا داخل البيت كذا؟ هل عندك أي متعرض لأي بردة أو حاجة أو حرارة كذا، أو عندك previous episodics of cough لازم نسأل عليها. تمام. بعدين نروح إلى الحاجات الثانية، نروح نسأل على other respiratory relevant زي shortness of breath، orthopnea مرات تكون heart failure. السبيوتم لازم نسأل عليه، هل فريش بلد ولا برايت بلد ولا دارك كلود ولا offensive smell زي البرونكيكتسس offensive smell. والكالر بتاعه جرين مثلا، هذه في الانفكشن. رستي كالر في البرونكيكتسس. لازم نسأل على الويز، هل صدره بيسفر ولا لا، مرات تكون أزمة. نسأل على chest pain فلوريتك شارب worse with inspiration، هذه على الأغلب بيريكاردايتس يعني. نسأل على الأوديما، حتى هي مرات أعراض من الهارت فيلير. نسأل على حلقك بوجع فيك بوجعش فيك، عندك حرارة، عندك مشاكل في النوم. كل هذه أسباب تسبب. طبعا الرد فلاج عندنا اللي هي الهيموبتسيس لازم نسأل عليها. الهيموبتسيس كحة بدم، الويت لوس، نايت سويتس، الهورسنس اوف فويس. هذه ممكن تكون مالجنسي، يعمل لك هيموبتسيس، ويت لوس، نايت سويتس، هورسنس اوف فويس، يضغط على الفوكال كورد. ممكن تكون ليفت اتريال اللارجمنت أو ليفت اتريال ميكزوما مرات حتى، لكن بتعملش نايت سويتس. ممكن تكون مثلا تي بي بيعمل هذول الثلاثة حتى هم، بيعمل هيموبتسيس، ويت لوس، نايت سويتس. ممكن تكون برونكوجينيك كارسينوما تسبب له الكحة، كانسر يعني. نسأل على الروماتولوجي هل بأمراض روماتولوجية يعني بتسبب الحاجة هذه، بتسبب interstitial lung fibrosis، فلازم نسأل عليهم. نسأل على المورنينج ستيفنس، وجع في العظام كذا. ولازم نسأل على ال ENT symptoms زي الراينايتس والنيزل دريب والثروت بين. لازم نسأل على الجيرد، عندك حموضة ما عندكش حموضة، عندك حرقان يعني بتحس بحرقان في حلقك كذا، لازم نسأل عليه. تمام. وأهم حاجة الفاميلي هيستوري، يعني لازم نسأل على الفاميلي هيستوري. أهم حاجة عندكم حساسية جلد، حساسية صدر، حساسية جلد، حساسية ربيع، حساسية أنف، كل هذه لازم نسأل عليها. هل في أي أمراض أو سرطانات في الرئة؟ هل في بخلط شخص عنده سل أو في عيلتكم فيها شخص عنده سل؟ هل في أمراض تليف في الرئة؟ كل هذه أدوية حاجات مهمة. بعدين نروح على drug history. drug history مهم جدا في الكحة. الإكس inhibitors، بيتا بلوكر، نون ستيرويد، الميثوتروكسات والأميدرام ممكن يسببوا interstitial lung fibrosis ودراي كف. بعدين نسأله هل عندك حساسيات من حاجة معينة كذا. بعدين نروح للباست ميديكال والباست سيرجيكال. باست ميديكال نسأل عادي هل عامل عمليات قبل، مرات عامل العملية قايم جزء من السرطان أو كذا، عامل عمليات على الصدر، عامل عمليات على البطن، عامل عمليات أي عملية داخل المستشفى قبل. باست سيرجيكال لازم نسأل عليه. والباست ميديكال هل عندك ضغط، عندك سكر، عندك قلب، عندك أي أمراض مزمنة، كلها نسأل عليه. بعدين نروح للسوشيال هيستوري. السوشيال هيستوري بتدخن أو لا، لأنه هذول بيزيد سي أو بي دي ولا كانسر، تشرب في كحول، تستخدم في أدوية معينة. environment مهمة نسأل عليها في السوشيال هيستوري، لأنه في الأسبستوس والنيموكونيوسيس والأمراض هذه كلها. تربي في حيوانات وقطط ولا لا،
ويعني التهوية في البيت حتى هي إلها دور. أوكي، فالانفستيجيشن اللي بدنا نعملها أول حاجة ضروري تشيست إكس-راي، نشوف CRP ESR، نقدر نعمل CBC، كل هذه حاجات نقدر نعملها. نقدر نعمل CT، نقدر نعمل سبيوتوم، نقدر نعمل أسيد فاست باسيلاي، سبيوتوم سيتولوجي، مالجنسي حتى هي، بيك اكسبيراتوري فروميتر مثلا، نشوف السيفيريتي اوف ازما، COPD، ترابل هيستوري حتى هو مرات لازم نسأل عليه الترابل هيستوري. اوكي، فقال لك أنا هاي نكتورنال كف كان core as a result of gastroesophageal reflux and the course of proton pump inhibitor will often elevate، يعني مرات تطلع جيرد نكتورنال كف. تمام. occupational history is important and الwork travel history عشان tuberculosis with atypical pneumonia حتى هي ضروري نسألها. نشوف نعمل حتى electrolyte مرات hypercalcemia في سكوم سيل كارسينوم، والاي اس ار نعمله عشان الكونكتيف تيشو ديزيز حتى هي بيرتفع فيها اي اس ار. السي تي نعمله في اللنج كانسر والبلمونري فيبروسيس. البرونكوسكوب مرات فورن بادي صح ولا كارسينوما، ضروري برونكوسكوبي حتى هو. سبيوتم اسيد فاست. الكارديك انفستيجيشن اي سي جي وايكو، مرات هارت فيلير هو اللي عامل المشكلة هذه. نيزو اندوسكوبي اي ان تي، نيزو اندوسكوبي صحيح. وال24 اور بي اتش مانومتري عشان يحدد لنا هل في جيرة أو لا. فكل هذه حاجات مهمة. تمام. فكل يعطيك هنت يعني تعرفها. فلازم نعمل حتى اللنج فانكشن تيست عشان نفرق ما بين الريستريكتيف والobstructive lung disease. بيك اكسبيراتوري فلوميتر للأزمة، سبيوتم للتشست انفكشن حتى والكالتشر سنسيتيفيتي. فهذه كلها كي بوينت يعني تحدد لك الحاجة إيش يعني بالضبط. فالكف يعني لها الأسباب، هذه أسباب بسيطة منها الكف الموست كومن يعني، فكلها يعني لازم تسأل عليها. لو كانت طبعا عندنا كومبلين كامل، لو كانت فيها دم هنشوفه تو كف with هيموبتيسيس، هنشوفها نعمل لها أناليسيس.